عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم متابعي قناة يوميات ماما فاتن المتنوعة؟ يا رب كلكم تكونوا بخير دايما وفي أحسن صحة. طبعا الفترة دي الناس أغلبيتها طبعا بتشتكي بنزلات البرد والسعال والإنفلونزا. ناس كتيرة طبعا مش عارفة حتى تنام من الكحة. المشروب ده يا حبايبي مشروب مجرب 100%. المشروب ده هو اللي جاب نتيجة مع بنتي، وطبعا أنا لما شفت النتيجة بتاعته بهرتني، وحبيت ان انا اطلع كمان اعمله قدامكم. يعني من باب ان احنا اي وصفة بنعملها او بنستعملها وبنلاقي منها نتيجة، طبعا انا بنزل لكم بيها على طول. ربنا يا رب يجعلها دايما يا رب في ميزان حسناتي وحسناتكم يا رب. المشروب ده حبايبي اول حاجة هيخفف معاكم السعال بطريقة ملحوظة. يعني لو انت مش عارفة تنامي من الكحة، لا، بعد ما تشربي المشروب ده هتلاقي صدرك هدي تماما. لو عندك مشكلة في القصبة الهوائية او في زورك، طبعا نزلات البرد، المشروب ده حبايبي جربوه مش هتخسروا اي حاجه، لا بالعكس كمان ده ليه فوائد كتيره جدا وهيقوي جهاز المناعه بتاعك. يلا خشوا معايا الفيديو هوريكم المكونات بتاعته بتتعمل ازاي وكل حاجه بنحطها امتى باذن الله. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. ودلوقتي انا هوريكم المكونات اللي هنعمل منها المشروب ده. صدقوني المشروب ده مفيد جدا جدا لنزلات البرد وللكحه والالتهابات اللي بتكون موجوده في القصبه الهوائيه عموما. بس اهم حاجه تستعملوه بالطريقه اللي انا هوضحها معاكم في الفيديو ان شاء الله. ادخلوا معايا الفيديو وما تسيبوش حاجه منه، شوفوا ان شاء الله الخطوات بتاعتنا عشان يجيب النتيجه بتاعته اللي احنا محتاجينها باذن الله. المشروب ده حبايبي مجرب وانا استعملته عن نفسي والحمد لله رب العالمين جاب معايا فايده، والفايده بتاعته كمان احسن من الادويه، وحاجه طبيعيه وحاجه موجوده في كل بيت. اول حاجه في المشروب بتاعنا ده هو اليانسون. طبعا كلكم عارفين اليانسون. اليانسون حبايبي ليه فوائد كتيره جدا، بيقوي المناعه. اليانسون كمان بيشيل الالتهابات اللي بتكون موجوده في القصبه الهوائيه، وبيعالج نزلات البرد والانفلونزا، وبيعالج الجهاز التنفسي تماما من اي مشكله بتكون موجود فيه. معانا بعد كده الليمون. احنا في التركيبه دي هناخد نص ليمونه بس. طبعا كلنا عارفين الليمون ان هو بيحتوي على فيتامين سي، وكمان بيقوي المناعه، وكمان بيحارب نزلات البرد اللي بتكون موجوده في الجسم. معانا بعد كده في المشروب ده هنستعمل ورقه جوافه واحده بس. احنا معانا ورق الجوافه، وعارفين طبعا ان ورق الجوافه بيعالج السعال وبيهدي السعال بطريقه ملحوظه. كمان ورق الجوافه بيقلل الاحتقان اللي بيكون موجود في المجرى التنفسي وفي القصبه الهوائيه. دلوقتي التحليه، لو حابين تحلوا طبعا يا ريت تحلوا بعسل النحل. كلنا عارفين فوائد عسل النحل طبعا للجسم وفوائده للمناعه عموما. هبتدي معاكم المشروب. طبعا احنا بنحضر كوبايه كده فاضيه معانا، وبتكون طبعا مجهزين الميه. انا هبتدي اجهز الميه، افتحها عليها كده. نبتدي بقى نغلي الميه بتاعتنا، نكون جاهزينها طبعا مغليه، وهنبتدي ننزل بالمكونات. دلوقتي انت هتاخدي ملي معلقه من اليانسون، تمام، وهتنزلي بالورقه الجوافه، ورقه واحده كده، تمام. وهتبتدي تجيبي الميه المغليه بتاعتك تنزلي على ايه، على الحاجه دي. طبعا انا بقى عايزاكي تحطي الميه مغليه، ما تغليش الحاجه دي على النار. واي مشروب عايزه تستفادي منه وتستفادي من المكونات بتاعته وتستفادي من كل فايده فيه، يا ريت يا ريت ما يتحطش ولا يتغلي على النار. كده بالشكل ده ما بتغليه على النار بيخسر كل فوائده. هتبتدي طبعا تغطيه وهتسيبيه بالظبط دقيقه. انا عايزه المشروب ده يتبخر ويطلع لي البخار بتاعه من تحت كده، وبعد كده ينزل كل الميه اللي طلعت على الطبق البخار بتاعه ينزله جوه مشروب تاني. بصوا كده انا سبته دقيقه واحده اهو. شايفين بقى الميه دي كده؟ انا عايزاكي تنزليها تاني جوه الكوبايه. طبعا انت طبقك نضيف وحاجتك نضيفه، عايزاها تنزل تاني كده كل حاجه وفوائدها نزلت جواها تاني اهو. وابتدي بقى هاخد النص ليمونه بتاعتنا، لو في ليمونه صغيره مفيش مشكله، دي ليمونه كبيره انا خدت نصها. وهتحصريها كده تنزلي بيها على المشروب ده كده، تمام. بعد كده هتبتدي التحليه طبعا، ويفضل يا ريت لو عندك العسل يبقى تمام، يبقى انت كده ايه، عملتي كل حاجه مظبوطه كده. معلقه عسل كده على قد التحليه بتاعتي، ما بحبهاش اكتر من كده. وهتشربي المشروب ده كده وهو سخن. المشروب ده صدقوني يا حبايبي واقسم لكم بالله العلي العظيم، المشروب ده هو اللي جاب معانا فايده للبرد والانفلونزا. العلاج ما عملش معانا حاجه، لكن المشروب ده بفضل الله سبحانه وتعالى، والخير دايما كله موجود في الطبيعه. جاب نتيجه ممتازه جدا. جربوه ان شاء الله، هتدعوا لي وهتسيبوا لي التعليقات ان شاء الله، هتقولوا لي المشروب ده جاب نتيجه معاكم ازاي.
في النهاية حبايبي، يا ريت ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك، اضغطوا على زرار الجرس للكل عشان يوصل لكم مني كل جديد. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.